صدق ترهم اختك خويا تسلم. وينه؟ شلون رحمت رب، شلون رحمت، شلون القانون تغير؟ زينب تسلم، ها. صحت حيهم. حيهم. الواقف زينب الصح لك حيهم، يقول لك خلطم من وقفت بمجلس يزيد، قلت له ما تمحوا ذكري، ما تمحوا ذكري. هاي الايام متكابله علينا الوادم، الطين الطين ما يرضون به، الشمعة ما يرضون بيها. الله الله الله. وينه؟ شو تصيح لك؟ راح ابو فاضل وراح الحسين وترهت الزلم، اشباه الزلم ترهت، واجت لزينب للخيل. خيل الخيل اجت يا ذا الخيل الخيل، اجت الخيل لزينب، ماك احد يمها. افتر شلون افترن خيل اجت يا ذا الخيل الخيل. جتني يابا الخيل الخيل، جتني يابا الخيل الخيل، جتني. بعد بعد بعد، حو حو. جتني يابا الخيل الخيل، جتني يابا الخيل الخيل، جتني. طوف طوف. يا عز خدري قوم، احترقت الخيمة يا خي، تدري ما مش بالعدو شيمة، حرت بأمري شحم ركضة الهيمة، حرت بأمري شحم ركضة الهيمة. يا رب ستري دلت عقبك سكينة، الخيل الخيل. جتني يابا والخيل الخيل، جتني يابا والخيل الخيل، جتني يابا. صيح صيح. الخيل الخيل، جتني يابا الخيل الخيل، جتني يابا الخيل الخيل، جتني يابا الخيل الخيل، جتني يابا الخيل الخيل، جتني. علي علي. اجت لي يا الخيل الخيل، اجت بعد بعد. الخيل الخيل، جتني يابا الخيل الخيل، جتني يابا. كنت يا عمك ما حد شايف خيالي، كنت يا عمك ما حد شايف خيالي، من اقول اسمك احس البسمة تبراني، بسفك دمك يا ريت يقطع اوصالي، ولا عقبك يصيح خويا حدينا. الخيل الخيل، جتنا يابا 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 الخيل الخيل، جتنا. صيح اقعد ابو فاضل، تقول اقعد اختك اقعد، ما ترضى اخويا، يا اخويا اقعد، ترضى الحرة يسبوها؟ شلون اصعد ونوق الهزل جابوها، قبل ما حد سمعها اليوم دلوها، الخلق تنشد شارع الخدر وينه؟ الخيل الخيل، جتني يابا الخيل. صيح بعد يابا الخيل الخيل، جتني يابا الخيل الخيل، جتني يابا الخيل الخيل، جتني يابا. بعد بعد، صيح. الخيل الخيل، جتنا يابا الخيل الخيل، جتنا يابا الخيل الخيل، جتنا يابا الخيل الخيل، جتنا. علي علي. الخيل الخيل، جتنا. علي علي. تحشم تحشم زينب، شو تصيح؟ صح تحييهم يا كافي الخدر زينب، صح تحييهم. حيهم حيهم الخيل الخيل، جتنا يابا الخيل الخيل، جتنا يابا الخيل الخيل، جتنا يابا الخيل الخيل، جتنا يابا الخيل الخيل، جتنا. آخ خيل الخيل، جتني. يابا. صح تحييهم. حيهم. يا كافي الخدر زينب، صدق ترهم اختك خويا تسلم. وينه؟ شلون رحمت؟ رب شلون رحمك، شلون القانون تغير. زينب تسلم، ها صحت حيهم. حيهم. الواقف زينب تصح لك حيهم. يقول لك خلطم من وقفت بمجلس يزيد، قلت ما تمحو ذكري، ما تمحو ذكري. هاي الايام متكابله علينا الوادم، الطين الطين ما يرضون فيه، الشمعه ما يرضون فيها. الله الله الله. ويلاه. شو تصيح لك؟ شو تقول لك؟ صحت حيهم. حيهم. يا كافي الخدر زينب. حيهم. صدق ترهم، اختك خويا تسلم، البعد يهضم. علي، علي. البعد يهضم. علي علي. مثل الشام ما تنطب، المثل الشام ما تنطب، وبعد عيدهم خدم تتمرجل علينا. الخيل الخيل جتنا يابه، الخيل الخيل جتنا يابه، الخيل الخيل جتني يابه، الخيل الخيل جتني يابه، الخيل الخيل جتني، صيح الخيل الخيل بعد جتني يابه، الخيل الخيل جتني يابه، الخيل الخيل جتني يابه، الخيل الخيل جتني يابه، الخيل الخيل جتني يابه، الخيل. اجت اسمع بعدين. اجت الخيل، مولاتي زينب تنظر من الخيمه، راح الحسين ما رجع، تتنوع من الخيمه ما تطلع بنت علي. ظل على وقفتك. ظل على وقفتك. اسمع وريدك تلطم تلطم، والامام يتنوع القاسم. اويلي اويلي يا عمه، يشوفها من تجي على الهزل ذن الايام، تتنوع من راس الخيمه، من طرف الخيمه، ما حد اجى، تشوف غبار، قالت اي اخوي اجى الحسين. واذا بالغبره زادت، هذا مو خيال خواتي، لزمن ارواحكن القوم وجتنا خواتي، اكو ظن بلك ابو فاضل يجي، شو خلنا نتنوع للعرقمي، ما مش ظنه. تحزمن خواتي، تحزمن خواتي، لزمن ارواحكن شدا عبيكن خواتي، جتنا القوم، جتنا القوم وصلت، سمعوا الصهيل، شردت رقية للخيمة. يا علي. سكينة قامت تبكي. يا علي. صار الصراخ. يا علي. صاحت عباس. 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 صحت حيهم. يا كافي الخدر زينب. علي علي. صحت حيهم. علي علي. يا كافي الخدر. علي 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 علي. صحت حيهم، ويا كافي الخدر زينب، صدق ترعى. علي. ما ترعى، ما صايرة ولا دايرة، يا عالم يا عالم، مرة عادية ما يركبون على الهزل، عيب عند الوادم، الهزلة يحزنونها ما يجيبونها وينون، بس ويجينا برهمات.